وصايا: لا تنظر في وجهي سترى قبرا، لا تقتفي خطوي ستجد سرابا في الأثر، لا تنتظر لحظاتي ستجد قارة من فراغ وأياما معلقة على جبهة الزوال. لا تمشي على رصيفي ستجد خرائب الصورة، 10 أصدقاء وعشرة دائنين وحانة للنسيان وسكارى ومنافي وخسارة فادحة في ليل جميل. لا تنصت لخطى الورد في صمتي، لا تنصت لخطى الورد في صمتي، هي أصوات ضائعة في وقت مشتت. لا ترقص مع ظلالي، هي ركض موحش في البرية وارتباكات للغيم في غنائي. لا تراقب ثرثرات أصابعي، هي رغبات مؤجلة وصدى هذيانات الروح المتكثرة. لا تؤخذ بجمالي، هو مخاتلة الانتحار وارتماء في الأزرق.